قلت انزل النهارده شويه اقعد على البحر، وبعد كده كنت عايزه اشوف هنا كام محل في جبال، وبعد كده مش عارفه يعني احتمال اروح السوق، هنشوف يعني. ادينا مع بعضينا النهارده هنقضي اليوم كله مع بعض. بس هنا البحر بحر صخري، مش زي عندنا بحر في رمله، مع ان ده بحر متوسط. فخلونا ايه ننتبه كده واحنا ماشيين. وصلت. بس الجو حلو جدا. بصوا ايه، جت مشيت على ايدي. انتوا حلوين. بص شايفين في سمكة هنا عمالة تعوم، شايفينها؟ لذيذة جدا. او في واحدة تانية هنا بس واقفة مش بتتحرك. بصوا الجو حلو جدا. بجد لو فضل كده الاسبوع الجاي ممكن بقى نيجي ننزل بحر. عايزه اقول لكم ده اصلا بحر عام مش بحر خاص، وفي الصيف بيبقى زحمه جدا جدا جدا. اكيد اطلع مشوار وهاخدكم معايا على البحر، بس لو فضل الجو كده ممكن الاسبوع الجاي برضو في اجازه من الجمعه للاثنين، فممكن نيجي بقى البحر. اكتشفت محل كل حاجه فيه هاند ميد. اوكي، دي كده الطواقي معموله من الخوص، عجبتني جدا، دي عجبتني قوي. وفي هنا دي من الصدف، البنوته برضو قالت لي ان ده صدف حقيقي، شكلها كيوت جدا. جوه بقى عندهم حاجات بجد مبهره، وهنا حاجات عاملينها للايستر، وهنا في كلها شنط هاند ميد حلوين. بصوا دي حلوه قوي. بصوا بقى اكتر حاجه بهرتني هنا في المحل هي الطاقيه دي، حلوه جدا. هاي زيكم. دي كيوت قوي، عجبتني. والشنطه دي عجبتني اللي فيها جنيحه الملايكه. شايفين كيوت؟ حلوه جدا الطاقيه، عجباني قوي. كمان في صابون طبيعي، ده بزيت الزيتون البلدي، وده غار بلدي. دي حاجات طبيعية. وعاملين كمان حاجات زيت زيتون، وفي بقى حاجات من العسل. دي اللي بهرتني، ده الورد اللي العسل كأنه بيستنشقه، لو حطيناه على حاجة اتعورت بيقولوا بتلم على طول، ولو برد وحاجات زي كده. وده عسل بيور، الكيلو $28، هو سعره تحفة جدا. وفي ده بقى شمع العسل كمان طبيعي، فحلوين جدا. عندها حاجات حلوة جدا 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 فوق ما تتخيلوا. وبرضو الشوزات دي كلها هاند ميد. بصوا المحل بجد عنده حاجات تحفة، حاجات كلها حلوة جدا. الطاقية اللي انا وريتها لكم دي عجباني جدا جدا جدا. فكر لو كده بكرة اجي اجيبها، لانه بجد تحفه ومعموله هاند ميد. وهي كمان قالت لي انه الريش ده لو وقع انا بقدر اجيبها لهم تاني، وهم بيرجعوا يظبطوها لي. فاهمين قصدي ايه؟ فحلو جدا. هم دلوقتي هروح عند جاد، وبعد كده بقى هروح اجيب بقى كام حاجه للبيت. ده لوز بقلبه لوزيه، بتكون لوز اخضر بيتاكل مع ملح، بنسقيه كده في الملح وبيتاكل. بصوا البلين سوليل 13 بقت $5 ال12 قطعة. والكيري كمان عاملة 65 12 قطعة، بس دي عليها سبيشال اوفر الكيري. هنا بقى دي حاجات زي اجبان كده. هنا البلين سوليل تبع البرجر، دي ال10 قطع، دي هجيبها عاملة $1.90. وبصوا في دي نوع جديد اسمه حشدو، 12 قطعة عاملة 200,000. يعني قولوا كمان نفس السعر، يعني لأنه الدولار دلوقتي ب90,000.
وسميثs عامله $60 بس دي 8 قطع. فانا هجيب بلان سولاي لانه عارفاها. ده حار مطبوخ بيجنن، بيبقى مع اللبنه وايه تاني، والزعتر. بصوا طلبت بقى لحمه برجر، هو هناك هيعملها لي، هيحضرها لي مخصوص عشان انا طلبتها لحمه حمراء من غير دهون. بيحط بقى عليها ملح وبهار بعد. $60. اجيب برضو رحت البصل الاخضر. بصوا لما رجعت على البيت كنت ميتة من الجوع، فقررت اعمل برجر من اللحمة اللي كنت لسه جايباها. عايزه اقول لكم ان الساندوتش كان طعمه حلو جدا، واللحمه كانت طريه، والتوابل بتاعتها بجد كانت تحفه، وعجبني قوي ساندوتش البرجر اللي انا عملته. بصوا جيت مكان في جبال اسمه هيفن. اوكي انا هاخد ميديوم ايس لاتيه كراميل فليفر. ميديوم ايس لاتيه كراميل فليفر وفرد سايز. اوكي ماشي. اوكي كراميل. وواحدة هيدي الاورنج. بصوا ده المكان. اوكي اسمه هيفن، هو حلو جدا زي ما انتم شايفين كده. المكان كوزي خالص وصغير، والفيو بتاعه بيبقى حلو بس وقت السانست. عاملين هنا كده نو سموكينج. عامل لي الايس كافيه، الايس لاتيه. السرعه دي ده غير اوردر. انا قلت ايه السرعه برضو دي؟ معقول كان سريع قوي كده. بصوا حلوه الفكره دي. دول كاستمرز بييجوا يحطوا الكوبايات بتاعتهم هنا عشان لما يجوا يشربوا بقى في كوباياتهم. الناس هنا فريندلي قوي. لا والله. انا عاملين بارت كده فيه كتب عشان اللي قاعد ممكن يقرا ستوريز او اي حاجه. منلي كله انجلش. حلوه الفكره، وفي طاوله شطرنج. انترستد، حبيت بجد. 2 كوبايات $4. حاطين هنا اكسسوارز وحاجات. بس دي طاوله ممكن الواحد يلعب دق طاوله. حلو المكان، عجبني الصراحه. دي اكتر من مره جيت فيه، بس اول مره اخد بالي من الرف بتاع الكتب. anyway هنطلع بره. ده كده الفيو بتاعه بره، شايفينه؟